أيام أنا بعتبرها من الأيام المتميزة اللي هتحفر في ذاكرة تاريخ حركة محامون من أجل العدالة لسببين. السبب الأقل أهمية إن إحنا خلاص هنبتدي ننتظم في عرض الملتقيات القانونية مرتين شهريا. يعني إن شاء الله هننتظم غالبا الخميس الأول والثالث من كل شهر، بس استثناء الخميس الأخير ده، لكن إن شاء الله هتنتظم الخميس الأول والثالث من كل شهر. ده السبب الأقل أهمية. السبب الأكثر أهمية الحقيقة واللي أنا سعيد بيه جدا النهاردة، إن النهاردة حركة محامون من أجل العدالة مش بس بتقدم دورها في تنمية الفكر القانوني والثقافة القانونية، لا، بتخرج كمان أجيال جديدة من الأساتذة المحامين والمحاضرين. يعني عندنا ناس انضمت لحركة محامين من أجل العدالة وهم طلبة في كلية الحقوق، النهارده هم محامين قد الدنيا. وأيضا كان عندنا محامين زملاء ناشطين أصبحوا أساتذة في الجامعة، وعشان كده احنا النهارده بنسعد إن أحد الذين خرجوا من هذه الحركة، ما خرجوش منها يعني، لكن الذين أخرجتهم الحركة وقدمتهم للمحاماة ثم أيضا لفقه التدريس القانوني، معانا النهاردة بنرحب بالدكتورة سلوى. هو ده مصدر السعادة الحقيقي والأهم اليوم، إن إحنا النهاردة بيخرج من حركة محامون من أجل العدالة زميلة محامية نفتخر ونعتز بيها، تمكنت بجهدها واجتهادها بأنها تحصل على رسالة الدكتوراه بتميز رفيع، ثم أيضا هي محاضرة متميزة، واليوم نتشرف أن تكون معنا في أول لقاءاتها كمحاضرة في محامون أجل العدالة، ولقاءنا معها اليوم مع الحماية الجنائية للملكية الفكرية. طبعا في البداية يعني هبتدي بالعبارة اللي المفروض نبتدي بيها عملنا في بداية كل يوم الصبح، فبقول بسم الله الرحمن الرحيم. تاني حاجة أحب أبتدي بيها في الندوة هي الشكر لحركة محامون من أجل العدالة على إن هي ادتني فرصة إني أكون النهارده مع حضراتكم، وبتمنى في أول ندوة لأعضاء المكتب التنفيذي لحركة محامون من أجل العدالة، المكتب التنفيذي الجديد، بتمنى إن الندوة النهارده تكون خطوة على الطريق من أجل السير ومواكبة وتقدم حركة محامون من أجل العدالة. ثالث حاجة طبعا بشكر الأستاذ إبراهيم سعودي على الكلمات الجميلة اللي هو قالها. بتمنى من ربنا إن أنا أكون يعني عند حسن ظن وعند حسن ظن الحركة وعند حسن ظن الجميع. ثالث حاجة أحب أقولها قبل ما ابتدي طبعا هو إن أنا بشكر السادة الحضور. أنا عارفة إن أنا قدام أساتذة محامين يعني يعني يعلمون القانون من نواحيه العملية والنظرية، ولهذا شيء يعني لهذا له تقدير كبير جدا. فأنا بنحني لكل السادة الحضور احتراما وتقديرا في هذا الجمع. وبرضه توضح نقطة إن مهما الإنسان وصل في درجات العلم ومهما صعد في سلم العلم بيعرف وبيتأكد إن بحر العلم ده بحر كبير جدا. فمش عشان خدت لدرجة علمية ووصلت لدرجة علمية معينة أو وصلت في العلم لسلم معين فأنت احتقرت بهذا اللقب أو احتقرت بهذه الشهادة العلم. فالعلم بحر كبير، فدائما نردد جميعا، وأنا عن نفسي أردد اللهم زدني علما. أما بالنسبة لموضوع الندوة، موضوع الندوة النهارده الحماية الجنائية للملكية الفكرية. كم حد يسمع عن موضوع الملكية الفكرية في الطاعة أو يعني اتصل بهذا الموضوع سواء بناحية قانونية أو ناحية عملية؟ في أي حد عنده فكرة عن موضوع الحماية الجنائية بالنسبة للقاعة الملكية الفكرية؟ حد واحد. طيب الموضوع ده هو موضوع جديد ليه شقين، شق الحماية الجنائية، وطبعا كلمة حماية جنائية دي أول ما بيجي على مسامعنا المعنى بتاعه سهل وبسيط.
هو سياق من الجرائم بيضع المشرع وبينص عليه لحمايه مصلحه او حق يرى القانون انها جديره بالحمايه، فينظم من اجلها سياق من الجرائم لحمايه هذا الحق. طيب دي سهله بسيطه ومعروفه بالمنطق، لكن الحمايه الجنائيه للملكيه الفكريه. ايه هي الملكيه الفكريه اساسا؟ الملكيه الفكريه هو نوع فريد من الملكيه يرد على ما ينتجه العقل من ابداعات. الملكيه الفكريه هي حقوق بترد على قيم معنويه وهي اللي بتنشا عنها وبتحدد مدى مدى قيمه هذه الحقوق. هذه الحقوق المعنويه قد تكون في مجال الاداب والعلوم والفنون، وقد تكون في مجال الصناعه. يبقى الملكيه الفكريه هي مجموعه من الحقوق التي ترد على قيم معنويه في المجالات الادبيه والعلميه والفنيه والصناعيه. طالما تعريفها كده يبقى بالصديق بالفطره او بالمنطق هيكون لها قسمين او بتتفرع الى جناحين: الملكيه الادبيه والفنيه والملكيه الصناعيه. طيب الملكيه الادبيه والفنيه بمعناها، معنى الملكيه الادبيه والفنيه ان هي حقوق بترد على حقوق بترد على قيم معنويه في مجال الاداب والعلوم والفنون. حد يقول لي بس عرفناها سمعنا عنها اللي هو حق المؤلف، هقول لك لا، الدنيا اتطورت، ما بقاش بس الملكيه الادبيه والفنيه هي عباره عن حق المؤلف، لا، في حقوق اخرى مجاوره لحق المؤلف. هي زي ايه؟ زي حق هيئه الاذاعه، حق منتج التسجيلات الصوتيه، وحق فنان الاداء. ايه المصطلحات الغريبه دي؟ لا، بمنتهى البساطه من المسمى منتج تسجيلات صوتيه، يعني شخص بيقوم بتثبيت الصوت على دعامه ويتكلف الاعباء الماليه من اجل هذا التثبيت. طيب امال ايه هيئه الاذاعه؟ هيئه الاذاعه برضو واضح هي بتبث صور او اصوات سواء منفصله او مجتمعه، او يعني بمعنى اصح بتذيع برامج. طيب ايه هو فنان الاداء؟ فنان الاداء ده هو انسان بيؤدي نشاط فني. النشاط الفني ده زي ما كلنا بنشوف المطربين، الفنانين، العازفين، المنشدين. هو المقصود بحقوق الملكيه الفكريه او اقرب او ابسط المعاني لمصطلح الملكيه الفكريه. والموضوع ده ليه اهميه كبيره جدا جدا في العالم كله. في اعتداءات بتزيد كل يوم على حقوق الملكيه الفكريه. الشركات متعدده الجنسيات والشركات الكبرى في العالم كله ضغطت حتى على الدول وعلى المجتمع الدولي. اصبح هناك اتفاقيات زي اتفاقيه بيرن لحمايه الحقوق الملكيه الادبيه والفنيه، اتفاقيه باريس لحمايه الملكيه الصناعيه، واحدثهم واهمهم التريبس، اتفاقيه الجوانب المتصله من حقوق الملكيه الفكريه، بتنظم وبتجبر حتى الدول اللي مش عايزه توقع بتجبرهم يوقعوا عليها علشان اهميه هذه الحقوق. ده مش بس كده، ده انشأوا منظمات زي الويتو والوايتو. الويتو هي وورلد تريد اورجانيزيشن او المنظمه العالميه للملكيه الفكريه. الوايتو المنظمه الدوليه لحمايه حقوق الملكيه الفكريه. كل دي عامله، كل الناس دي قايمه وواقفه علشان خاطر تحمي حقوق هؤلاء المبدعين. انتوا لا تتخيلوا فيلم واحد في امريكا ممكن ينتج عنه ارباح قد ايه. انتوا لا تتخيلوا اليابان وامريكا والصين داخلين في حروب وبيحاولوا يحافظوا على الحقوق دي وعلى سريتها، وان هي لا يتم افشاء هذه الابحاث او الاختراعات او الابتكارات، وكل دوله بتنافس بعضها من خلال هذه الحقوق. وخوفهم قد ايه ان هذه الاسرار لا تكشف بسرعه للدول الناميه حتى لا يلحقوا بها. تمام. لما هي دي ممكن حد يقول لي يا دكتوره طالما الكلام الكبير ده بتديه كل الاهتمام المجتمع الدولي، ده المجتمع المتقدم، طب احنا هنا في مصر معقول الموضوع ذو اهميه؟ هقول لك ذو اهميه كبيره وكل يوم بيزيد. كل يوم بيزيد. لو انت مثلا مش مشيت مثلا في شارع العتبه وشفت مثلا حاجات بتتقلد زي العلامات التجاريه، زي يعني مثلا ممكن يكون تشوف مثلا جهاز تسجيل مكتوب عليه باناسونيك، يعني ده الاصل، ممكن تلاقي بعديه مكتوب باناسونيك، هو تقليد لذات الماركه. برضو الجناح الثاني للملكيه الفكريه هو الملكيه الصناعيه. الملكيه الصناعيه دي حقوق بترد ولكن على قيم موجوده في المجال الصناعي. زي ايه؟ زي الاختراعات والعلامات التجاريه. الاختراعات امر بديهي،
اكتشاف او تخليق شيء جديد. لكن ايه هي العلامات التجاريه؟ العلامه يعني سمه تميز منتج بتميزه عن غيره من المنتجات الشبيهه. ده التعريف عموما للملكيه، لمصطلح الملكيه الفكريه باقسامه. بس قبل ما اخش في التفاصيل وقبل ما ابتدي في الحمايه الجنائيه نفسها للملكيه الفكريه، احب اوضح للجموع ان انا مش هقدر مهما كان ادي كل تفاصيل الموضوع ده بكل بكل دقائقه. الموضوع ده موضوع كبير جدا ياخد سنين في الدراسه، ليه نواحي مدنيه، حمايه مدنيه، ليه حمايه وقتيه، ليه حمايه دوليه، وليه حمايه جنائيه. حتى الحمايه الجنائيه حمايه كبيره جدا، يعني انا رساله الدكتوراه بتاعتي عن الحمايه الجنائيه للملكيه الفكريه فاكثر من 800 صفحه، فمش ممكن هقدر اوصل كل ده. انا كل اللي بعمله النهارده ايه؟ ان انا اديك فكره عامه، لما يجي قدامك مصطلح الملكيه الفكريه تكون فاهم المعنى بتاعه ايه. انا بديك مفاتيح الموضوع، لو جالي مكتبك جالك مثلا فرصه اكون وكيل براءات اختراع، تعرف ازاي تمشي في ده. هتكون حضرتك شغال في شركه ليها علامه تجاريه بتسجلها لها او بتدافع عنها، فازاي تطور من نفسك وتطور من مكتبك وازاي تواجه كل ده. انا بديك البدايه وبعد كده حسب القضيه اللي تيجي المكتب حضرتك هتخش في التفاصيل. بالنسبه بقى لاول جريمه او اول مجموعه من الجرائم، هنتكلم عن الجرائم المتعلقه بالملكيه الادبيه والفنيه. هي اهم جريمه او اول جريمه بنبتدي فيها الجرائم المتعلقه بالملكيه. الجرائم المتعلقه بالملكيه الادبيه والفنيه. اول جريمه هي جريمه بيع او تاجير مصنف او تسجيل صوتي او برنامج اذاعي محمي طبقا لاحكام هذا القانون او طرحه للتداول باي صوره. هنا هو الاعتداء هنا طبعا هو الشكل بتاع الجريمه او الموضوع غريب شويه. هي هنا هو الجريمه دي متعلقه بايه؟ دي جريمه بترد على العمل الابداعي او الاصلي ذاته. بترد عليه ذاته، سواء بقى بتشكل صوره الاعتداء تاجير او بيع. زي ايه؟ هديك مثال بسيط على الجريمه دي. حضرتك مثلا فنان كبير، فنان مشهور، وكنت وابدعت لوحه فنيه رائعه ومضيت عليها اسم حضرتك فاروق حسني مثلا وزير الثقافه او اي اسم من الاسماء اللامعه، حضرتك وقعت على اللوحه، سبتها عندي في الجاليري وقلت لي ايه، انا هسيب اللوحه دي وبعدين هبقى اخدها او كده. انا انتهزت الفرصه وخدت اللوحه دي وبعتها. هنا تتحقق الجريمه بتاعت البند الاول، هي بيع او تاجير مصنف او اي عمل ابداعي او طرحه للتداول. بس انا لما بعت اللوحه بعتها ب 10,000 جنيه مع انها كانت متكلفه 1000 جنيه. ليه؟ لان العبره في اللوحه مش في قيمتها اللي هو البجواز الخشب وثمن الالوان اللي عليها، الابداع اللي فيها، القيمه الفنيه اللي فيها، وشخص مبدع. تمام؟ طيب الجريمه الثانيه التأليف. اكيد الكل بيسمع عن تأليف المصنفات او الاعمال الابداعيه، والتأليف ده معناه ايه؟ التقليد هو اصطناع نسخ مشابهه للعمل الابداعي. زي ايه؟ هديها بمثال مبسط علشان تكون واضحه للكل. حضرتك الفت كتاب، المفروض ان انت بتديه ناشر يوزعوه وانت بتجني هذه الارباح. لا، حد خد هذه النسخه الاصليه وعمل منها نسخ اخرى كوبي وباعها، زي ما بيحصل مع كتب دكاتره الجامعه مثلا. فكده دي بتتحقق جريمه تقليد العمل الابداعي. طيب في برضو جريمه هي مشابهه ليها، هي التقليد في الداخل لمصنف او عمل ابداعي منشور في الخارج. طبعا هي نفس فكره التقليد، هي عمل نسخ من المصنف. لكن حد يقول لي ايه المشكله، يعني احنا مالنا احنا بمصنف منشور يعني مالنا بمصنف منشور في الخارج، ما نقلده هنا في مصر زي ما احنا عايزين. هقول لك لا، هقول لك في اتفاقيات دوليه مصر منضمه ليها بتمنعنا من الاعتداء على اي عمل ابداعي خصوصا للدول الاعضاء في هذه المنظمه او الكيانات. فده نابع يعني من انضمام مصر الى هذه الاتفاقيات والمنظمات الدوليه او الالتزام الدولي المصري. طيب نشر مصنف او عمل ابداعي عبر اجهزه الحاسب الالي او اللي احنا بنسميه دلوقتي النشر الالكتروني. يعني زي ما بنشوف كده فيلم لقيت مثلا لاحمد حلمي خلال يومين 3 4 بنبص نلاقي الفيلم ده موجود على كل المواقع وكل الناس شافته.
دي اسمها قرصنه، او هي دي من ضمن الحاجات اللي احنا بنقول عليها الاعتداء على هذا العمل الابداعي عن طريق الوسائل الالكترونيه الحديثه. طيب برضو المؤلفين او المبدعين او اصحاب هذه المصنفات بيحبوا ان هم يحطوا التشفير او حمايه تقنيه تمنع هذا الاستيلاء عبر النت. مثلا في مكتبه وانا عايز اعمل لها باسورد او شفره عشان مش اي حد يخش الا لما يدفع مقابل للاطلاع ده. تمام؟ فهنا هو فينا بعض الناس بتلجأ الى التصنيع او التجميع او الاستيراد. بمعنى ايه؟ بمعنى ان هم بيحاولوا يوجدوا اداه او اله علشان من خلال هذه الاداه يستولوا ويتحايلوا على الحمايه التقنيه ويخشوا للمصدر المبدع ده ويسرقوا هذه الكتب او يعتدوا على برامج الكمبيوتر دي او على الشيء المحمي ده. يا اما بالطريقه دي يا اما بالطريقه الثانيه ان هم يقربوا لك اصلا الحمايه. يعني الفرق بين الجريمه في البند الخامس والبند السادس ان البند الاولاني الحمايه بتاعتك موجوده، بس انا عايز افك الشفره واخش اتفرج مثلا زي كده. برضه مثال اخر زي حرام الدش، انت عامل الشفره مش اي حد هيتفرج على ده، بس انا هفك الشفره واخش اتفرج. لكن في الجريمه السادسه او البند السادس الازاله او التعطيل او التعيين انا بخرب لك اصلا الحمايه، فبخلي كل الناس بدون تمييز يقدروا يشاهدوا هذه القناه المشفره او يشاهدوا هذه البرامج او الافلام الموجوده على الناس. طيب طبعا نظرا للتطور الشديد وان المشرع مهما حاول انه يلاحظ هذه التطورات مش ممكن هيقدر يوفيها كلها، وجانب الضغط الدولي على مصر ان القانون ده لازم يصدر ويحمي حمايه فعاله لهذه الحقوق. نص في البند سابعا بانه بيجرم اي اعتداء على حقوق الملكيه الادبيه والفنيه لاي يعني سواء للمؤلف او لاصحاب الحقوق المجاوره. طبعا الجريمه دي لو جينا بصينا لها هنلاقيها ما هي كده تستوعب كل الجرائم السابقه. هو فعلا عاملها كده بصفه احتياطيه علشان لو في اعتداء على حق المؤلف لو تستوعبوا اي جريمه من الجرائم ديت فتندرج تحت بند الجريمه السابعه او البند السابع. ولكن طبعا طبقا لمعايير الخصوصيه فانا بشوف لو اجتمعت او توفرت اركان الجريمه في اي بند من البنود اللي فاتت يبقى انا خلاص مش محتاج جريمه البند سابعا، هي جريمه احتياطيه من الاساس. بعد كده هو في عندنا طبعا برضو نابع من حق المؤلف بس دي يعني بشكل اكثر سرعه، يعني حته الايداع. المفروض ان اي مصنف حضرتك بتعمله بتعمل له ايداع من النسخ. يعني عملت كتاب في دار المكتبات بتحط نسخ منه، عملت اي عمل ابداعي بتحط او فيلم ايا كان بتعمل نسخ منه بنسميها الايداع. ولو نلاحظ ان الايداع ده مش شرط يكون للعمل الفني ذاته، زي كتاب انا هعمل منه نسخ واحط، او فيلم هعمل منه اسطوانات او اغنيه هعمل منها اسطوانات، لا في حاجه اسمها نظائره. بمعنى من ضمن الاعمال الفنيه ممكن نحت تمثال او عمل معماري، انا مش معقوله هعمل منه نسخ، علشان كده بيبقى في حاجه اسمها نظائر لهذا العمل بيتم ايداعها، مثلا صوره لهذا العمل بيتم ايداعها. طيب برضه اي حد او اي مكان او اي شركه او اي محل بيشتغل في هذه الابداعات اللي هي المصنفات والاعمال المجاوره لحق المؤلف لابد ان يكون لديه دفاتر ولابد ان يكون لديه ترخيص بهذا، والا تعرض للمساءله القانونيه ووقع تحت دائره القانون الجنائي بموجب هذه المواد. طيب بعد ما خلصنا او يعني زي ما بقول كده هوت يعني عبرنا سريعا على اهم الجرائم المتعلقه بحق المؤلف في والحقوق المجاوره لحق المؤلف، في بقى الجرائم المتعلقه ببراءات الاختراع ونماذج المنفعه. مصطلح غريب شويه، معلش انا عارفه ان الندوه دي فيها فيما يخص الايداع عن اصول الايداع لا الايداع أودعت الكتاب بتاعك أو لم تودعه أنت مؤلف أو أنت صاحب حق مجاورة وتتمتع بكامل حقوقك. لكن الإيداع هو مجرد إجراء تنظيمي للأعمال الإبداعية أيا كان. تمام؟ لا بيلزم، حتى لو حصل وما عملتش إيداع وتوقعت العقوبة الجنائية عليك لا يمنع من التزامك أيضا بالإيداع برضه. تمام؟ طيب الجرائم المتعلقة ببراءات الاختراع ونماذج المنفعة. حد يقول لي طيب براءات الاختراع دي سمعنا عنها. هو لكن ايه نماذج المنفعه؟ تمام.
براءات الاختراع دي عباره عن شهاده بتمنحها الدوله لمبدع الاختراع. طب ايه هو الاختراع ذاته؟ هو ابتكار، ولكن ابتكار قابل للاستغلال وللتطبيق الصناعي. ابتكار ممكن ان انا انفذه في مجال الصناعه. والاختراعات دي يا جماعه بتبقى عباره عن نوعين، في اختراع عباره عن منتج، وفي اختراع عباره عن طريقه. يعني ايه؟ يعني ببساطه كده، انا بس علشان يعني المصطلحات دي كلها اغلبها مصطلحات جديده وليها صله بعلوم فنيه دقيقه، فانا بحاول ابسطها على قد ما اقدر. الاختراع المنتج بمعنى مثلا منتج زي التليفون المحمول، منتج زي سلعه غذائيه معينه، تمام. لكن اختراع طريقه هو اختراع الجهاز او المعدات او الالات اللي من خلالها بصنع هذا التليفون المحمول او بصنع بيها هذه السلعه الغذائيه. التطوير في كيفيه الصناعه ده، ماشي. هي دي النوعين الاساسيين للاختراعات. طيب لما اجي اتكلم عن نماذج المنفعه، نماذج اوقات لما بيجي المخترع، وطبعا لو حضرتك وكيل عنه بتقدم اختراع مكتب براءات الاختراع، ما بيكونش الاختراع بيمثل خطوه ابداعيه كبيره. ممكن يكون الاختراع في تقدم في الفن الصناعي صحيح، بس مش عالي قوي. فعشان القانون ما يحرمش المبدع او المخترع من كافه حقوقه، اوجد حاجه اسمها نماذج المنفعه. هي عباره عن تحسين تقني. نموذج منفعه معناها عن تحسين تقني في الصناعه، ولكن ليس تحسين كبير الى درجه الاختراع. في الحاله دي لما بيصدر الشهاده ببراءه الاختراع او في تسجيل نموذج المنفعه، نبتدي بقى الشق الجنائي. الشق الجنائي هو برضه بيكرم تقليد هذه الاعمال الابداعيه، تقليد هذه الاختراعات ونماذج المنفعه. التقليد ده ممكن يكون بشكل عام، التقليد ده لازم طبعا يكون مرتبط بهدف التداول التجاري، دي نقطه مهمه. لكن لو التقليد اللي هو اتعمل بغرض البحث العلمي او بغرض ان انا بعرف او بشرح للطلبه عندي في الكليه ازاي التقليد يتركب وازاي نتطور، ما فيهوش مشكله. فالتقليد المعاقب عليه فقط هو التقليد بغرض التجاره او بغرض الربح التجاري، تمام. طيب برضه اذا تم هذا التقليد لهذا الاختراع او موضوع الاختراع، بمعنى الاختراع في صوره منتج بقلد المنتج، او في صوره آلة بتسرع مثلا من انتاجيه معينه بقلدها، هذا التداول لهذه المنتجات وبيعها وشرائها بيمثل جريمه. مش بس كده، ده مجرد ان انا بحط بيان على السلعه بتاعتي او على الجهاز او الآلة او المعده ان هي مسجله وعلى عكس الحقيقه، هذا ايضا يمثل جريمه. اذا الجرائم المتعلقه ببراءات الاختراع ونماذج المنفعه، وهنلاقي ده النظام المشرع في اغلب الجرائم انه بيقلد نفس الافعال تقريبا في كل انواع الجرائم، بان بيتم